سيادة الزعيم رشاش درعا، النسخة الأصلية عند المايك. الراب ولا يدرعوه، تعس شرف كل واحد سب الساروت، لعيون الساروت ولعيون الثورة. خواتكم على اللحن ولا اسمع كلامي لولا مرة، تعرف انه انا المجال الراب ما عندي غير الانتقام. اذا ما خليت شرفك من الاقدام، من الاقدام وتقول بسمك جورة حمام، الشاطر يشخ فيها ويروح ينام. انت عادي سارح بالاوهام، واني سارح بخواتك بلبس الراعي والاغنام. ولك اصحى من الاحلام يا ابن الحيوان، ساحتنا كلها انتقام. اعرف انا الزعيم بكل مكان وبكل زمان، والتاريخ شاهد على الكلام. انت عاجي ابن متعة، انا مقضيها مع خواتك 24 ساعة، وخواتك هرلي زبي فيها. واحدة تصيح لأمها والثانية تمص بزبي هو بثمها، اختك تمص وتغص، مساحة شرفك بكل دقيقة ونص. السب الساروت بعلق اختك على ايورتنا، هذا نشرة ثورتنا. ايه ابن الثورة ولا وراقبني من بعيد، هذا مجرد تهديد.